أرحب بكم أيها الأصدقاء في معلومة جديدة لليوم، على أن تكون مفيدة لكم وتطور عملكم في الإكسل. معلومتنا اليوم هو جدول بسيط يحتوي على أسماء العمال. هذا الجدول، العمود الثاني نعطيه الصف الموجود فيه أو القسم الموجود فيه، ثم العمر، على حسبة أن هذا الجدول هو للطلاب عفوا ليس للعمال. وهنا التصنيف أو التمييز، أننا لدينا الطالب الأول جيد، الطالب الثاني وسط، مميز. الهدف من هذا البرنامج أننا عندما نضع هنا نص معين خاص بالعمود الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع، يتم تلوين الصف أو الصفوف المتوافقة، أي أن الأسماء هي لا يوجد فيها تكرار. أما عندما نضع كلمة جود نلاحظ تلون، نضع رقم 18 فإذا هذا الجدول المهم تم تصميمه عن طريق هذه الدالة البسيطة التي تشرح الإف فيها. سوف لا نتطرق إلى الإف، سوف نشرح السيرش. إنها تبحث عن النص الموجود في C2. C2 هذه هي الخلية التي يكتب فيها المستخدم طلبه، لكن المحتوى يكون دمج ما موجود في A5 والB5 والC5 والD5 مع استدراجها إلى الصفوف التالية. فإذا نلاحظ أن إشارة الدرر موجودة فقط في بداية الA، فإذا لا يوجد إشارة درر بين الA والخمسة، فإذا إننا لم نثبت الخلية، لأن هذه العلاقة تم وضعها في التنسيق الشرطي. نلاحظ هنا هذا التنسيق الشرطي عندما نضع له تلوين معين وتتوافق ما تم تسجيله في C2 مع أي محتوى من محتويات الخلايا الأربعة، يتلون الجدول بكامله الذي يحتوي على 4. لننتقل مثل ما تعودنا إلى ملف تجريبي نجرب فيه ما كتب. لاحظ أن هنا إذا تم تجاوزا نقل تصنيف الجود إلى هذا المجال، وهنا تم وضع الجود، فإذا حصلنا على 3 أعمدة. عندما نضع N نلاحظ تم التلوين الكل، أما عندما نضع N1 عندما نضع تم تسجيلها في الخلية السفلية في الخطأ. عندما نضع N1 لاحظ تم التلوين N4، وعندما نضع بواحدة تكفي. فإذا إنها من العلاقات المهمة والجدول المميز لنطلع على التنسيق الشرطي ونرى محتوياته. إنه يحتوي على العلاقة التي تم ذكرها سابقا وعلى التنسيق الذي تم وضعه هنا. أرجو أن تكون هذه المعلومة مفيدة. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.